حريصة جدا على غسيل الأيدي. الغسيل الأيدي دوت أهم حاجة، أهم من الماسك نفسه. يعني كل ربع ساعة تغسل إيديها، كل ربع ساعة تغسل إيديها، كل ربع ساعة تاخد بق مية، كل ربع ساعة تاخد بق مية. بالنسبة ليش معنى تاخد بق مية؟ علشان الفيروس ده بينتشر على الأسطح الجافة، مش بينتشر على الأسطح المبللة أو الرطبة. فبالتالي دي حاجة كويسة. وحتى لو جه ولزق في الزور، المية لو هي بتاخدها كل ربع ساعة هتزيح الفيروس وتدخله في الأمعاء، مش هتدخله في القصبة الهوائية. فدي معلومة برضو وقائية نحب نحرص على المرأة الحامل بالشكل ده.